Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wa salatu wa salamu ala rasulih al-Karim. Nos chers abonnés, bonjour. Donc, dans cette nouvelle vidéo, on va vous parler et on va vous donner une liste de mots. Ce sont des mots qui sont récurrents dans les textes d'histoire. معناتها الكلمات الأكثر استعمال في النص التاريخي. Donc, pour commencer, عندنا le mot colonisation. وش معناتها la colonisation؟ معناتها الاستعمار. عندنا colonisateur وعندنا colonisé. Et là il faut faire très attention. لازم نعرفوا نفرقوا بيناتهم لأنه أكثر les élèves يطيحوا في le piège هذا. Le colonisateur هو المستعمر. نديرو الكسرة تحتو. et colonisé هو المستعمر معناتها اللي يبقى عليه الاستعمار. وهنا جينيرالمون يمدوا لكم اون ليست ديكسبرسيون يقولوا لكم كلاسي لي كولونيزاتور كولونيزي. يوم ما نديرش لا ديفيرونس راح نغلط. عندنا لو مو لا كونكيت. لا كونكيت معناته الاحتلال. عندنا لا ريزيستانس. معناتها المقاومة. عندنا لي ماساكر كيما لي ماساكر دو 8 ماي معناتها مجزرة. عندنا كادافر معناتها جثة. عندنا فيكتيم. لا فيكتيم معناتها ضحية. باردون. عندنا لا ريبريسيون هذه كلمة مفتاحية. جينيرالمون يمدوا لكم لو شون ليكسيكال عليها. يوم ما نعرفش معناتها وش معناتها الكلمة هذه قادر نغلط. لا ريبريسيون معناتها القمع. نزيدو لا ريفولوسيون. دونك لا ريفولت معناتها الثورة. نزيدو كلمات اخرين. عندنا ميليتون. ميليتون معناتها مناضل. النضال قادر يكون بالقلم سيتادير ان ايكريفان اللي يدافع على القضية الجزائرية باغ اكزومبل. نزيدو دونك لونفايسمون. لونفايسمون اللي معناته الغزو. سونغلونت. سونغلونت جاية من لو سون ومعناتها دامية. ici c'est un adjectif. عندنا باسيفيك كي نقولوا لي مانيفيستاسيون باسيفيك معناتها المظاهرات السلمية. دونك باسيفيك سلمية. عندنا لا غيوتين. لا غيوتين اللي هي المقصلة. وأول شهيد أقصل هو أحمد زبانة رحمة الله عليه. عندنا لا كونسكريبسيون معناتها التجنيد الإجباري. تجنيد الإجباري. عندنا par exemple la capitulation. وعندها un autre synonyme la reddition. هذو لي دو نقدروا نكتبوا الاستسلام.
عندنا les alliés اللي هما الحلفاء. le contraire تاعهم هما les ennemis اللي هما الأعداء. أعداء. عندنا le témoin اللي هو الشاهد. عندنا la guerre اللي هي الحرب. عندنا la bataille اللي هي المعركة. la bataille d'Alger par exemple. عندنا aussi la violence معناته العنف. pardon. عندنا la barbarie ولا la sauvagerie نقولوا الوحشية. عندنا le maquis اللي هو الجبل. وهنا نقولوا ان ماكيزار او بيان اون ماكيزارد معناتها الشخص اللي التحق بالجبل معناتها بالجبهة. عندنا اوسي لو كومبا معناتها القتال. عندنا لي سولدا بيان ان سولدا معناتها جندي. عندنا manifestation معناتها مظاهرة. donc celui qui fait une manifestation on l'appelle un manifestant. معناتها متظاهر. عندنا le couvre-feu نقولوا حظر التجوال. وكاين le cessez-le-feu. cessez-le-feu هو وقف إطلاق النار. وقف إطلاق النار. عندنا كلمة ثانية مفتاحية ونلقاوها بزاف les arrestations. donc arrestation معناتها توقيف. عندنا donc les blessés. كلمة blessé معناتها جريح. donc voilà هذه لا ليست elle n'est pas complète معناتها كاين كلمات اخرين تقدروا تلقاوهم في لو تكست هيستوريك بصح الكلمات هذو نلقاوهم بقوة في لي تكست اللي نديروهم. donc on arrive à la fin de cette vidéo. on espère الكلمات هذو راح يعاونوكم بزاف وراح يعاونوكم سورتو في الفهم تاع النص. رانا صورنا هاد لافيش واللي بغاها يلقى لو لين في لا ديسكريبسيون. ونزيد نقول لكم حاجه ما تيأسوش الباك ما فيه حتى حاجه واللي قراينا ان شاء الله نتوما ديروا عليه عليكم والباقي على ربي سبحانه ان شاء الله. على بروشين فيديو. تشاو.